كل صانع يضع قانونا لصنعته. أنت حينما تشتري الماكينة، أي ماكينة تشتريها بيدي لك معها إيه؟ كتالوج. من الذي وضع الكتالوج؟ المهندس الذي صنع. أنت لا تستطيع أن تناقش المهندس الذي صنع في هذا الإيه؟ في هذا الكتالوج. هو يقول لك افعل كذا ولا تفعل كذا. تناقشه؟ لا تناقشه. لماذا لا تناقشه؟ لأن أنت علمك لم يصل إلى علمه. هو صنع هذا ويعلم ما صنع، فبناء على علمه بما صنع وضع الإيه؟ الكتالوج. لا تستطيع أنت أن تناقشه. فمن الذي صنعنا؟ ألا يعلم من صنع؟ ألا يعلم من خلق سبحانه وتعالى؟ فالذي صنعنا هو الذي يعلم إصلاحنا، فوضع هذه القوانين لعلمه أن الناس مختلفة الأنواع ومختلفة الأشكال ومختلفة القلوب، فليس كل الناس يقبل الموعظة. فينتقل بك إلى المرحلة الثانية ويقول واهجروهن في المضاجع. أنت وعظت مرة ومرة ومرة ومرات، لكن وصل الأمر إلى الإخوة السوشيال، بارك الله فيك، وصل الأمر إلى إنك كررت الموعظة كثيرا ولكن ما في قبول. ماذا تفعل؟ تنتقل إلى المرحلة الثانية، لكن بعد ما تأخذ وقت طويل، مش توعظ في يوم وتهجر تاني يوم وتضرب ثالث يوم، ما ينفعش. احنا عاوزين كل واحدة تاخذ مرحلة حتى تتأكد أن هذه المرحلة يعني لم تأتي بنتيجة فيها الموعظة، خلاص. فأنتقل للمرحلة الثانية وهي الهجر في المضاجع. والله سبحانه وتعالى لما قال واهجروهن في المضاجع، قلنا المضجع هو الايه؟ مكان النوم الذي يضجع فيه الإنسان، يعني ينام فيه. وهنا يعني كأن الله سبحانه وتعالى يقول لك إذا أردت أو إذا كانت هناك مشكلة بينك وبين زوجتك، إنما تكون المشكلة وحلها في سرية تامة بينك وبينها، حتى لا تخرج للأولاد. وهذه مشكلة كبيرة. يجب على الزوج والزوجة ألا يظهروا هذه التي بينهم من مشاكل بين أولادهم، لأن هذه مصيبة كبيرة تخرب البيوت. الأب إذا مثلا سب الأم أمام الأولاد، أنت ماذا فعلت؟ أنت أهنتها أمام أولادها. أولادها هؤلاء خاصة إذا كانوا كبار يميزوا حتى الصغار، والله حتى الطفل الصغير إذا وجد أمه تهان أمامه ما يستطيع أن هو خلاص، هو فقد الثقة في هذا البيت. أنت أفقدت لأن دي أمه. أنت إذا سبتها، إذا كانوا كبار وأنت سبتها أمام الكبار، خلاص حاجة من الاثنين، يا إما الأولاد دول يكرهوها يا يكرهوك أنت. يبقى أنت عملت إيه؟ تفرقة، عملت حرب. فالله عز وجل يقول لك واهجروهن فين؟ في المضاجع، في حجرة النوم، ليس أمام الأولاد. أولاد لابد أن تظهر أمام أولادك أنك تحب هذه الزوجة حبا شديدا. بعض الناس يظن أنه هو لو مثلا قبل زوجته أمام أولاده فده عيب. يعني أنا أرى أن هذا مطلوب. ليه؟ حتى يشعر هذا الابن أن هناك إيه؟ مودة، أن هناك مودة ورحمة بين الأب وبين الأم، حتى ينتقل ذلك عنده هو، يشعر أن فيه بين الاثنين إيه؟ حب. هذا مطلوب.
إذا قبل طبعا بالأسلوب المؤدب المهذب يعني، مثلا هو داخل من برا بيسلم ويقبل الأولاد ويقبل زوجته، هذا ما فيها شيء مطلقا، ما فيها شيء من العيب. أنت خارج، أنت جالس، كل هذه الأشياء بالأسلوب المهذب المؤدب اللي يبدي حب الأب لزوجته ولأولاده، هذا ليس فيه شيء مطلق. إظهار المودة والمحبة بين الزوجين أمام الأولاد هذا إيه؟ مطلوب. إياك تفهم إنك لو قبلت الزوجة قدام الأولاد ده عيب، يعني ده زوجتك، ده حلالك. بس من أي مكان وخلاص، من هنا المهم تشعر الناس إن في مودة محبة. صليتوا على الرسول. إذن الهجر لا يكون إلا فين؟ واهجروهن فين؟ في المضاجع، يعني بعيدا عن الأولاد، بعيدا عن الآباء والأمهات، بعيدا عن الأقارب، بعيدا عن الجيران. ما ندخل الناس في مشاكلنا ونفضح نفسنا، هذه مصيبة كبيرة. الأمر قد يصل إلى الأقارب، يشتكي لأبوها، يشتكي لأمها، ويشتكي للجيران. الله عز وجل نهانا عن هذا تماما. الله يقول، الله سبحانه وتعالى يقول واهجرهن فين؟ في المضاجع. الهجر في المضجع. والهجر لا يكون خصاما كما تكلمنا في المرة السابقة، لا، ده أنت تهجرها في المضجع في حجرة النوم، وتصلحوا اللي بينكم في حجرة النوم في السر، لكن لما تخرجوا قدام الأولاد يجب أن أنتوا تظهروا أمام الأولاد أن أنتوا إيه؟ ما في بينكم كراهية، بل تظهروا المودة والمحبة بينكم أمام الإيه؟ الأولاد. واضح؟ هذا هو المطلوب إخوان. طيب، واهجروهن في المضاجع. والمرحلة الأخيرة واضربوهن، برضو إن شاء الله نجعلها للغد بإذن الله، ونتكلم مرة أخرى عن شروط الضرب وكيف يضرب الإنسان ومتى يضرب الإنسان. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في ديننا، وأن يعلمنا سنة نبينا، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئكم أولو الألباب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.